العلماء في التاريخ. ابن ماجد أسد البحر الهائج، ركب البحر وهو صبي صغير مع والده، وقرأ كثيرا من مؤلفات الذين سبقوه خاصة في الجغرافيا وعلم الفلك. قضى ابن ماجد في البحر أكثر من 50 سنة، وابتكر بعض القياسات الفلكية والبحرية، وأدخل بعض التحسينات على البوصلة، وكان يسميها الحقة أو بيت الإبرة. ترك ابن ماجد 30 مؤلفة تعد أساس علم الملاحة البحرية.